السلام عليكم. توحشتكم بزاف وهنا جيت لعندكم بالوصفه ديال اليوم اللي هي الكيك بالكاكاو. الكيك ساهل بزاف وخفيف، بامكانكم تعتمدوا بالكاكاو او تلغيو الكاكاو، ما ديروا في عوضو الفانيلا. الا بغيتوا تعرفوا معايا اكثر على هذا الكيك هذا، ما عليكم الا تتبعوا معايا المقادير ثم الطريقه. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجوا للكيك ديالنا، عندنا نص كاس ديال الزيت بالقياس ديال العنبه، كاس ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال الكاكاو، وجوج خمارات ديال 7 غرام اي 14 غرام، 2 بيضات، و250 غرام ديال الطحين. هاد المكونات هادي كنزيدو عليها كاس ديال الماء سخون حتى هو بالقياس الكاس ديال العنبه. انا ما درتوش هنا لان راه هو داك كيسخن حتى نحتاجو، وغادي نزيدو على المقادير. بالنسبه للطريقه، يعني طريقه سهله بحال اي كيك عادي. اول حاجه كناخذوا الجبانه ديالنا فاش غادي نطربو. بسم الله. ناخذوا البيض ديالنا، نطربوه مع السنيده، وعاد نزيدو الزيت ونزيدو الماء سخون. بعد ما طربنا البيض وسنيده والزيت وزدنا الماء سخون، دابا غير بالخلاط اليدوي غادي نغربلو الطحين ديالنا. نتاكدوا بان الطحين ما بقالناش. دابا غناخذوا المول ديالنا اللي غنديروا فيه الخليط ديال الكيك. انا اختاريت هذا المول هذا، نتوما اي مول عندكم كتفضلوا، غير يكون المول من الحجم شويه صغير، لان الا كان كبير غيجيكم الكيك ما طالعش، اولا بغيتوا تدوبلوا المقادير وديروها في مول كبير. الكيك ديالنا ها هو هذا. انا اختاريت نزوقو بشويه ديال اللوز ايفيلي، هذا كيبقى اختياري ليكم، بغيتو زوقوه ما بغيتوش بلاش، او بلي بيبي دو شوكولا ولا بالكوز ولا باللوز، داكشي كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. كما قلت لكم ندخلوه للفران على نار مهيله 160 درجه، مشعل الفران الفوق والتحت المده حتى يطيب الكيك، على حساب كل واحد والفران ديالو، يعني ما نقدرش نعرف المده المحدده ديال الفران ديال كل وحده. الكيك ديالنا بعد ما دازت عليه 30 دقيقه وهو في الفران، احنا خرجناه من الفران وهو سخون، كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. ناخذ سكين ندوزوه على الجوانب ديال الكيك غير باش نتاكدوا بانه ما لاصقناش في الجناب، راه مازال سخون. ونديروه في طبق التقديم. من الاحسن نخليوه حتى يبرد، ولكن انا بغيت نوريكم الشكل ديالو كيف جا، يعني غادي نزرب عليه شويه. نحيدلو الشكل الكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. بطبيعه الحال غادي نضفو الجوانب.
بعد ما درنا الكيك ديالنا في طبق التقديم الشكل ديالو كيجي هكا. كناخذوا صفايه كنديروا فيها السكر كلاصي، كنديروا واحد شويه على هذا الشكل هكا وهكا. هذا بطبيعه الحال كيبقى على حساب الاختيار كل سيده. نقطع لكم تشوفوا الشكل ديال الكيك كيف كيجي من الداخل. مازال سخون، واخا هكاك ما غنتسناش عليه حتى يبرد. عاد تشوفوا الشكل ديالو. الشكل ديال الكيك ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم يمكنكم تجربوها وتردوا عليا الخبر. بالصحه والراحه، الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. الوصفه ديالنا ديال اليوم وهي لي كوكيز. بالنسبه لهاد الوصفه هذه المقادير اللي غنحتاجو هي اللي كتشوفوا قدامكم. عندنا 2 بيضات، 60 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال سنيده، 200 غرام ديال الشوكولا من النوع الجيد. الا ما عندناش هاد الشكلاط هذا غنستعملوا غير الشكلاط ديال لي كارو. غادي نزيدوا معاهم 2 معالق كبار ديال بودره الكاكاو. الا استعملنا هاد الشكلاط هذا ما نحتاجش نزيدوا معاهم بودره الكاكاو. ملعقه صغيره ديال بودره الفانيلا، ملعقه صغيره ديال خماره اي 7 غرام، ساشي واحد، 200 غرام ديال الطحين. تزيين عندنا لي بيبيت دو شوكولا، حبيبات الشكلاط. بزاف الاخوات كيتسائلوا ما عندهمش الميزان ديال العبار، وكنقول لهم من الافضل تشريو الميزان ديال العبار، يعني متوفر بكثره في المحلات التجاريه اللي كتبيع مواد الحلويات او في الاسواق الممتازه. انا خديت هذا عندي دابا مده 2 وهو عندي كنخدم به. خديته ب60 درهم من مارجان ومازال كيتباع لحد الان، كنشوفهم كيتباعوا تما. كيخدم بالحجره، وفي مده 2 هذه اللي خديته بدلت له الحجره مره واحده اللي بدلتها له، يعني عاد مؤخرا باش بدلتها ومازال كيخدم مزيان هذا النوع هذا. بالنسبه للطريقه، اول شيء غناخذوا الشكلاط والزبده غندوبوهم فوق حمام ماريه اي با ماري، ونطربوا البيض وسنيده مزيان. كناخذوا البيض ديالنا كنزيدوا عليه سنيده وبودره الفانيلا، وغادي نطربوهم مزيان حتى يتضاعف الحجم ديال البيض. في هاد الاثناء هذه اللي حنا كنطربوا البيض مع سنيده، درنا الشكلاط والزبده فوق باماغي يذوبوا. بطبيعه الحال بعد ما يذوبوا نخليوهم يبردوا، عاد نزيدوهم على البيض والسنيده اللي طربنا، لان الا زدناهم وهما سخان البيض غادي الحراره ديال الشكلاط غادي طيب لنا البيض، يعني البيض غيرجعوا فيه الخيوط. نخليوه حتى يبرد شويه عاد نزيدوه على الخليط ديالنا. الخليط ديالنا ديال الشكلاط والزبده ها هو داب وبرد. دابا غادي نزيدوه على الخليط ديال البيض والسكر اللي طلعنا. فاش كنزيدوه الخليط ديالنا كيهبط لتحت، واخا هكاك حنا غنخلطو مزيان بحال هكا. تاكدوا
ان الخليط ديالنا ما بقاش لتحت، كله تخلط بحال هكا. نزيدو الطحين، 200 غرام ديال الطحين غنزيدو كله مع خماره ديال 7 غرام. نخلطوا الخليط ديالنا وهاد العمليه هذه خصها تكون شويه بالخف، لان الشكلاط والزبده مع الجو بارد كيقصاحوا دغيا، ولكن واخا هكاك حنا غادي الخليط ديالنا كما كتشوفوا راه هاكي كيجي على هذا الشكل هكا، يعني كيجي جاري، مازال خاصو الطحين، ولكن حنا ما غنزيدولوش الطحين، غادي نغطيوه فيلم اليمونتي وغندخلوه للثلاجه على الاقل مده نصف ساعه. بعد ما داز 30 دقيقه على الخليط ديالنا وهو في الثلاجه كيولي على هذا الشكل هكا كما كتشوفوا، يعني ما بقاش جاري ولا شويه متماسك. دابا غناخذوا هذه ديال لاكلاص غادي نديروا بها كويرات بحال هذا الشكل هكا. الا كان العجين كيلتصق لنا في اليدين ديالنا غادي ندهنوا غير شويه، غير الكف ديال يدينا غير بشويه ديال الزيت، يعني ماشي بزاف، ونكوروها، يعني ما تكونش كبيره وما تكونش صغيره. نحطوها في اللاطه اللي غتدخل الفران. بطبيعه الحال الفران غادي نكونوا مسخنينه على 180 درجه. بالنسبه اللي عندها الفران ديال الغاز يعني على عافيه مهيله متوسطه، ماشي مهيله، العفو، متوسطه، ماشي مجهده وماشي ناقصه، 180 درجه هي عافيه متوسطه. وغادي نبعدوا ما بين لي كوكيز ديالنا لان مازال غادي يتنفخ لنا. انا استعملت هذه غير باش ناخذ بها العبار ديال كل كويره. كما قلت لكم الفران عندي بشعول، يعني غير على ما ساليت هاد اللاطه هذه نكملوا لها التزيين ديالها باش ندخلوها طيب في الفران، وعاد نكمل باقي العجين. غادي نزوقوهم هكا بحبيبات الشكلاط كما كتشوفوا، او بامكاننا نديروا نص لوزه او نص قرقاعه اللي عجبنا على حسب الاختيار، ولكن انا فضلت ندير لهم الشكلاط. بعد ما سالينا لهم الزين كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا، وغادي ندخلوهم للفران ونتلاقاو مع الشكل النهائي ديالهم. لي كوكيز ديالنا ها هما دو بعد ما خرجناهم من الفران كيجيو على هذا الشكل هذا. راهما دوك مازالين سخان، نصبروا عليهم واحد شويه وعاد نحيدوهم من اللاطه. بعد ما بردوا لنا لي كوكيز ديالنا شويه غادي نحيدهم من اللاطه باش تشوفوهم كيف كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو مقرمشين من على برا ومعلكين من الداخل. كنتمنى تكونوا شفتوهم مزيان. نجمع فاش يبردوا نخليوهم يبردوا مزيان، نجمعوهم في شي بواطه تكون كتسد ونحتفظوا بهم فوق ما احتاجينا لي كوكيز ديالنا كنلقاوهم. وبالصحه والراحه، الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم. الوصفه اللي غنشارك معكم اليوم ان شاء الله
وهي لي غوفر. غادي نصاوبوهم في الاله ديال لي غوفر كما كتشوفوا معايا. هاد الاله خديتها من بيم، كانوا حاطينها في العرض ديال نهار الجمعه، وجربتهم قبل ما ندير معكم هاد الوصفه هذه. يعني جربتهم فيها، جربت الاله عجبتني بزاف بزاف. غادي نوريكم لومبالاج ديالها، وهو هذا. كيجيو فيها 3 ديال الريوس، كاين ديال لي بوب كيك، البيني، وحتى ديال لي غوفر. خديتها ب 200 درهم. الا بغيتو تعرفوا معايا اكثر على هذه الوصفه هذه، ما عليكم الا تتبعوا معايا المقادير ثم الطريقه. بسم الله على بركه الله. المقادير اللي غنحتاجو في الوصفه ديال لي غوفر: 250 غرام ديال الطحين، 125 غرام ديال الزبده، 3 د البيضات خماره، 250 مليلتر ديال الحليب، 30 غرام ديال سنيده او معلقه ونص كبيره، 2 ساشيات د الفاني. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو باش نصاوبوا لي غوفر. بالنسبه للطريقه، اول حاجه كناخذوا الزبده نزيدوا عليها الفاني، وغادي ندوبوها فوق عافيه منيله حتى تذوب لنا الزبده. نبداو بالطريقه. غادي ناخذوا الطحين هو الاول. بالنسبه للمقادير وحتى الطريقه ديال لي غوفر هي سهله بزاف، يعني وكيجيو زوينين وكيعجبوا الوليدات. علاش لا ما نجربوهمش ليهم ونصاوبوهم ليهم في الدار؟ غير خصها تكون عندنا ضروري الاله ديال لي غوفر. نزيدو 3 د البيضات مع سنيده خماره، نحركو مزيان وعندنا الزبده كتذوب على عافيه مهيله. باش غنزيدوها على الدقيق والمكونات الاخرى وهي سخونه. نزيدو الحليب، نخلطو كلشي مزيان. بالطراب بيد كما كتشوفوا. ونبقاو نحركو حتى ما يبقاو لناش هاد الكويرات هادو ديال الطحين. غادي نزيدو الزبده وهي سخونه على الخليط ديالنا. كنزيدو بشويه بشويه، حنا كنزيدو بشويه بشويه. الخليط كيجي على هذا الشكل هذا. غادي نخليو الخليط ديالنا يرتاح. كل ما ارتاح كنحصلوا على نتيجه زوينه. واخا نديروه في الليل ونطيبوه حتى الصباح او نخليوه حتى 24 ساعه ما عندناش مشكل. يعني كل ما ارتاح كل ما كيعطي نتيجه هائله. انا غادي نخليه يرتاح واحد ساعتين وغادي نرجع باش نكمل معكم الوصفه. الخليط ديال لي غوفر ها هو هذا، خليته ساعتين في الثلاجه كيرتاح. غطيتو بالسلوفان ودخلته للثلاجه. كل ما ارتاح هذا الخليط ديال لي غوفر حتى ل 24 ساعه، 12 ساعه، 6 سوايع، 3 سوايع، كل ما ارتاح كل ما كيعطينا نتيجه زوينه. غادي نشعلوا لاباراي ديال لي غوفر. هنا كيشعلنا الضوء الخضر والضوء الاحمر، كيطفى الضوء الاحمر كيبقى غير الضوء الخضر. هنا كنعرفوا بان الماكينه ديالنا او لاباراي ديال لي غوفر بانها واجده باش نحطوا فيها لي غوفر. ما غادي ندهنوها ما حتى حاجه، غادي نخليوها هكا بلا ما ندهنوها وكيتحيدوا بكل سهوله. هانتوما غتشوفوا معايا. بالنسبه للادوات الاخرى اللي كتجي مع الاله ديال لي غوفر، عندنا هذه ديال لي بيني
ولكن الطريقه ديالها مختلفه على العجين ديال لي غوفر. ان شاء الله مره واحده اخرى غندير معكم ديال لي بيني، وعندنا حتى ديال لي بوب كيك، ها هما هادو كما كتشوفوا. ولكن صراحه انا خديتها يعني نستعملها بزاف لي غوفر، اما لي بوب كيك وهاد لي ميني بيني هادو غادي نخليهم ان شاء الله الا كان شي حفله عيد ميلاد او شي حفل كيجيو مزيونين. كما كتشوفوا معايا الضوء الخضر طفى، بقى غير الضوء الحمر اللي شاعل، يعني هنا الاله كتعلمنا بان راه سخنات وبامكاننا نطيبوا فيها لي غوفر. كما قلت لكم راني ما دهنتها ما حتى حاجه. غادي ناخذ شويه من الخليط ديال شويه من الخليط ديال لي غوفر، غادي نمشيوه هاد الحفيرات كلهم. واخا كتسنى شويه ما تخافوش راه ما كتسيح ما حتى حاجه. نمشي نعمر في الجهه الاخرى. هذا الجناب انا كنديها هكا، ها حنا عمرناها كنحسبوا 1 2 3 4 5، عاد كنسدو لاباغاي لنا. غادي نخليوها واحد 60 ثانيه دقيقه، غادي نخليوها هكا. من بعد غادي نقلبوها باش تحمر حتى من الجهه الاخرى وتشد راسها. وبمجرد ما غاديش يبقى هاد الدخان هذا كيخرج، ما عرفت واش كتشوفوه في الكاميرا ولا لا، يعني فاش ما يبقاش هاد الدخان هذا كيخرج نقلبوها ونوليو نحلوها ونشوفوا واش تحمرات او لا، ونشوفوا على حسب حنايا كي بغيناها في اللون ديال التحمر ديالها. دابا غادي نقلبوها من الجهه الاخرى نخليوها تحمر. علاش كنقلبوها من هاد الجهه ومن هاد الجهه؟ باش كتحمر، يعني الا قلبناها من الجهه التحتانيه كتحمرنا التحتانيه، ولا ولينا قلبناها كيتحمر الوجه الاخر اللي ما كانش محمر. ما عرفتش واش كلشي عارفها او لا هاد القضيه هادي ديال اللي غنقلبوها، ولكن انا في الاول كنت جربتها يعني طيبتها عادي وما كانش كيبغي يتحمر لي من الفوق. وكنلقى بزاف الاخوات كيتشكاو من هذا المشكل هذا بالنسبه لاباريل الكوفر، كيقولوا لك ما كيتحمر ليش من الفوق. بقيت كنبحث في اليوتيوب في القنوات الاجنبيه، لقيت على الناس المختصين في لي غوفر انهم عندهم لاباراي كلهم كيقلبوها. وفاش بديت كنشوف انا في هذه لقيت بصح انها خصها تقلب، لان علاش دايرين لنا من هذه الجهه هذه من هذه الجهه هذه لي غوم، وحتى من هذه الجهه الا لاحظتوا كاينين. دابا غادي نحل عليهم ونشوفهم واش طابوا واش تحمروا. هما دوك سخان، شتي كي كيجيو على هذا الشكل هذا. وضروري خصنا نديروهم على الشبكه، لان الا درناهم غير على طبسيل او منهم من البوطاجي ولا منديل كيبقاو يعراقوا وغيطابوا لنا من التحت، اما هما كيجيو مقرملين. حتى تبرد شي وحده نحلها لكم تشوفوها كي كتجي. غادي نمسح لاباراي من الجناب، غادي ندير واحد اخرين يطيبوا كما قلت لكم. ضروري تنعمروا مزيان هاد التقيبات هادو التجنيبات.
بالنسبه للحبات ديال لي غوفر اللي خرجوا ليا 12 حبه بالمقادير اللي شاركت معكم، وحتى لاباراي هذه هي. كاينه لاباراي اللي كبيره، كاينه لاباراي اللي صغر من هذه، ولكن كتبقى هاد لاباراي هذه اللي شاركت معكم خديتها من بيم، خرجت ليا 12 حبه. التزيين كيبقى اختياري، ما فيها باس نشارك معكم باش اختاريت نزينهم. التزيين اللي اختاريت نزين بهم انا عندنا لي غوفر صلصه الكراميل، فايت حطيتها في القناه عندي، غادي نحط لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. الشكلاط ذوبته مع شويه ديال الزيت، خديت 10 شكلاطات ذوبتهم على حمام ماريه، العسل، السكر كلاصي، البنان ولا اي فاكهه متواجده عندكم. بامكانكم تستغنوا على هذا الزين هذا وديروا اي تزيين كيجيكم على البال، كريم شونتيي، الديسير بانواع والاشكال، شكلاط فيرميسيل، اي حاجه متواجده عندكم في الدار. ناخذ لي كوفر، نديرو عليه شويه ديال السكر كلاصي، نحطو البنان دوائر، نحطو على شكل مائل ولا دوائر اللي عجبنا. انا ما غاديش نزوقهم كلهم، نكتفي بزين غير ل3 الحبات هكا، والاخرين فاش نبغي نقدمهم نولي نزينهم حتى هما كيبقاو مزيان. غير نشد عليهم في شي بواطه ولا نخليهم، الا كنت نحتاجهم مثلا دابا الصباح ونحتاجهم في العشيه غنخليهم غير هكا في شي بلاصه في الكوزينه وصافي. وحده نزوقها بالشكلاط، نحطوهم الشكلاط بحال هكا، واخا نزوقها بالكراميل، الاخرى نزوقها بالعسل. هادو هما لي غوفر ديالنا اللي شاركت معكم اليوم. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه ديال لي غوفر وتجربوها وبالصحه والراحه. السلام عليكم. الوصفه ديالنا ديال اليوم وهي كيك بالتفاح والكريمه. الا بغيتو تعرفوا معايا اكثر على هذه الوصفه ما عليكم الا تتبعوا معايا المقادير ثم الطريقه. بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو في الكيك، لانه هو اللي غادي نصايبو الاول، 3 د البيضات، كاس اللارب ديال الزيت، كاس اللارب ديال السنيده، 200 غرام ديال الدقيق، 2 خمارات اي خميره الحلويات 14 غرام، ياغورت انا اختاريت هنا بالنكهه ديال المانغ، بامكانكم تختاروا اي ياغورت عندكم او اي نكهه كتفضلوا. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو بالنسبه للكيك. بسم الله. كناخذوا البيض نديروه في الكاس ديال الخلاط الكهربائي، غادي نزيدو مع سنيده، غادي نطربوهم مزيان حتى تذوب سنيده ويبيض شويه الخليط في الخلاط. غادي نزيدو كاس اللارب ديال الزيت، من بعد نزيدو الياغورت. طربنا البيض والسنيده الزيت وزدنا الياغورت، طربناهم مزيان حتى ولاو على هذا الشكل هكا. غادي نزيدو الدقيق 200 غرام،
مع خميره الحلويات 14 غرام، وقبيصه الملحه نسيت ما ذكرتهاش في المقادير الاولين. غادي نخلطوا الكيك مزيان حتى ينسجم، وما يبقاوش فيه حبيبات او كويرات. مزيان ها هو الخليط ديال الكيك واجد. غادي نخليوه على جنب. غنوجد المقادير ديال الكريمه. بالنسبه للمقادير الكريمه غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، 2 معالق كبار ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال كريم باتيسري استعملت هذه، 2 معالق كبار، معلقه صغيره ديال الزبده. معلقه صغيره الزبده غادي نزيدوها حتى للاخير حتى تعقد لنا الكريمه. كنظن كلشي كيعرف يصاوب هاد الكريمه هادي، من اسهل الكريمات. نديرو السنيده مع البودره ديال كريم باتيسري، نص لتر ديال الحليب. غادي نديروها فوق العافيه حتى تعقد، ونطفيو العافيه ونزيدو عليها معلقه صغيره ديال الزبده. وحنا بطبيعه الحال مره كنحركو باش ما تلصقناش وما تحرقناش الكريمه في الكاسرونه. الكريمه ها هي عقدات. غادي نطفيو البوطه وغادي نزيدو معلقه صغيره ديال الزبده اللي كنا قلنا في المقادير. غادي نحركو حتى تذوب الزبده مزيان. نخليو الكريمه كتبرد ونكملو الطريقه. في هاد الوقيته هادي اللي الكريمه كتبرد، اول حاجه غادي نديرو هي غنشعلو الفران. غادي نديرو على هاد اليد هادي 160 درجه ونشعلو عليها فوق ولتحت. ولكن فاش غادي ندخلو الكيك ديالنا للفران غادي نهبطو هادي لتحت، يعني غادي نشعلو عليها غير من التحت، ما نشعلوش عليها من الفوق ومن التحت. التفاح ديالنا ها هو غادي نقطعوه شرائح رقيقه. غادي نقطعوه شرائح رقيقه بحال هكا، ما غاديش نقشروه، نخليوه بقشرته. شرائح ديال التفاح قطعناهم على هذا الشكل هكا رقاق. الكريمه ديالنا بردات شويه. غادي ناخذوا الخليط ديال الكيك ديالنا، غادي نكبوه في المول اللي غنكونوا دهنا بالزبده ورشيناه بالدقيق. ها هو الكيك. نسرحوا الكيك في المول على هذا الشكل هذا. غادي ناخذوا الكريمه بعد ما بردات شويه، غادي نسرحوها فوق الكيك كلها، نديروها طبقه واحده رقيقه، نعمروا البلايص كلهم، ما نخليو حتى بلاصه. غادي نستفوا التفاح على هذا الشكل هذا فوق الكيك حتى نكملوا. ومن الاحسن التفاح يكون شرائح رقيقه باش يطيب لنا في الفران. استفنا شرائح التفاح على هذا الشكل هذا. غادي ناخذوا معلقه كبيره ديال سنيده، غادي نخلطوا معها 2 ساشيات ديال الفاني. غادي نديروهم على التفاح بحال هكا باش يتعسل لنا التفاح ويعطينا واحد اللون زويون. غادي ناخذوا الزبيب كيبقى اختياري ولا حبيبات ديال الشكلاط اللي كان عندنا متوفر في الدار، غادي نديروه على الكيك ديالنا
وغادي نديروه على الكيك. ها هو الكيك ديالنا واجد، ما بقى له الا يدخل الفران. غادي نشعلوا عليها الحراره غير من التحت. نتسناو عليها طيب من 30 حتى ل 40 دقيقه، ونطلقها باش نشوفوا الشكل النهائي للكيك ديالنا. الكيك بعد ما خرجناه من الفران كيجي على هذا الشكل هذا. كاضافه الا بغينا ندهنو التفاح بالناباج ندهنوه، بغينا ندهنوه كوفيتير حتى هو ندهنوه باش يجي كيلمع. الا ما بغيناش نكتفيو به غير على هذا الشكل هذا. غادي نقطع معكم طريف باش تشوفوها كي كتجي من الداخل، واخا مازال راها سخونه. الكيك كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي خفيف كما كتشوفوا معايا، وزوين ولذيذ وصحي بالنسبه للوليدات، فيه الزبيب فيه التفاح. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، ومع السلامه. السلام عليكم. شهيوات إشراق أميرة ونسمة كترحب بكم وكتقول لكم أن كاين شهيوات متنوعة، الحلو والمالح، لي كيك، طويجنات، حلويات ولي كلاص، أي حاجة كتعلق بالطبخ والمطبخ. باش تعرفوا أكثر على الوصفات ما عليكم إلا تتبعوا معنا المقادير ثم الطريقة. اقتراحاتكم وحتى انتقاداتكم كتهمنا. مرحبا بكم في قناتكم شهيوات إشراق أميرة ونسمة. بسم الله على بركة الله. المقادير اللي غنحتاجو: الصابلي 250 غرام ديال الزبدة، استعملت مارغرين، كاس ديال الزيت، كاس ديال العسل بطبيعة الحال قياس العنبة كما كتشوفوا، ساشيه ديال الخماره 8 غرام، طحين على حساب الخليط. ولكن في الاخير غادي نقول لكم شحال هزات ليا ديال الطحين، لان والطحين ما تديوش بعين الاعتبار، لان مره كيخصنا نزيدو، مره خصنا نقصوا شويه ديال الطحين. المهم انا غنعطيكم بالتقريب شحال هزات ليا. بالنسبه للطريقه سهله ديال كاي صابلي، غنخدموا صابلي عادي ديالنا، غير هاد الصابلي هذا كيجي زوين مكرمل ومحمر. وهاد التقرميله هادي كيعطيها له العسل، كيعطيه التقرميله وكيعطيه حتى واحد اللون في الفران زوين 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 بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، وانتم اللي غتقولوا لي كي جاكم الصابلي. يعني رائع واحد الصابلي. درنا الزبده والزيت والعسل، غادي نخدموهم مزيان بيدينا. من بعد غادي نزيدو الطحين اللي غنكونوا غربلنا هو والخماره. ضروري هاد النوع ديال الحلويات او اي حاجه كتعلق بالطبخ ضروري خص يكون عندنا شويه ديال الخاطر باش كنحصلوا على واحد النتيجه زوينه وحنا راضيين عليها. هانتوما كما كتشوفوا غادي نزيدوا الطحين والخماره، الملحه، يعني غنزيد واحد القبيصه ديال الملحه ماشي مشكل حتى زدناها دابا. غادي نزيدوا الطحين، غادي نزيدوا الطحين والخماره،
غادي نجمعوا العجين ديال الصابلي. كما قلت لكم الطحين غنبقاو نزيدو غير بشويه بشويه حتى نشوفوا بان العجين ديال الصابلي ديالنا تجمع. الصابلي ديما غير كنخلطوه بالصبعان ديالنا، يعني ما كنبركوش عليه هكا، ما كندلكوش. الصابلي ديالنا ها هو هذا الطحين اللي دخلت في العجين ديال الصابلي كيلو الا ربع بالضبط، لان كنت عبرت في الاول كيلو وبقى ليا هذا الشيء هذا. الصابلي ديالنا بغينا نخدمو به دابا، نخدمو يعني نرشموه بالطابع دابا، ما كاينش مشكل. بغينا نحتفظوا به في الثلاجه ما نساليوش غالنا ونقادو المريشماس ديالنا ونجبدوه، ما كاينش مشكل، يعني بامكانه يبات حتى في الثلاجه ويتخدم لا غدا ليه. انا غادي نشكلو معكم دابا العجين ديالنا ديال الصابلي. ها هو هذا قسمناه على جوج، هذا غنخليه في البلاستيك نحتفظ به على ما نسالي الرشيم ديال هذا. بالنسبه للمطابع اللي خدينا انا استعملت هادو، نتوما اللي عندكم متوفرين اللي متواجدين في الدار، يعني باش بغيتو تخدموه ماشي ضروري نستعملوا هادو، كاين انواع كثيره في السوق تبارك الله. والدلاك وجوج بلاستيكات فاش غادي نطلقوا العجين ديالنا. بسم الله نطلقوا العجين ديالنا. ها هو العجين ديالنا طلقناه، وما نساوش بان راه فيه خماره، يعني مازال غيزيد شويه في الفران، غادي يتنفخ واحد شويه. السمك ديالو كيجي هكا. ناخذوا اللاطه اللي غندخلو فيها الفران. اللاطه ديالنا ها هي هذه، ما مدهونه ما حتى حاجه. الا بغينا نديرو ورق الطبخ نديروه، ما بغيناش ما كاينلاش. المرشم اللي غنخدم به انا، يعني غنخدم بهاد المراشم هادو كلهم كتشوفوا قدامي. نبدا بهذا بسم الله. الا كنا غنلصقوا صابلي فوق صابلي يعني خصنا نديروه رقيق. الا كنا غادي نخدموا غير صابلي واحد ونلصقوا فيه لي موتيف ديال الشكلاط راه موجودين في الاسواق، غادي نخدمهم معكم ان شاء الله. من الاحسن نديروه شويه يكون غليظ، غير شويه باش بلا ما نلصقوا. ناخذ الصابلي ديالنا نستوه في لاطه د الفران. ها هو هذا راه ساهل ودغيا كيوجد، يعني الخدمه ديالو ساهله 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 بزاف لواحد الدرجه اللي ما كتصورش. البنات اللي كيلقاو مشكل مع الصابلي كنقول لكم غير زعموا صوبوا هذا الصابلي ان شاء الله، راه غيعجبكم بزاف وما غيبقاش يخطاكم. غادي نكمل انا نهز الدوائر ديال الصابلي ديالي ونخدموا الاشكال الاخرى حتى هي. بالنسبه للعجين الصابلي اللي كيكون هكا يعني قطعناه وبقاو هاد الجوانب هادو، غادي نجمعوه عادي وغنوليو نخدموه في نفس الوقت. طلقت العجينه الثانيه ديال الصابلي، غادي نكمل الصابلي ديالي، غادي نرشمو بهاد المطابع هادو اللي بقاو ليا
نزيد معاهم حتى هذا على شكل قلب، وفي الوسط غادي نرشمو بهادي، وغادي ندخلوه للفران يطيب كأي صابلي عادي. يعني درجة الحرارة 180 مشعل الفوق والتحت. غير نشوفوه بدا يتحمر لنا غادي نحيدوه من الفران ونزينوه مع بعض. غير نشوف اختاريت نزينهم بهاد لي موتيف ديال لي شوكولا، كيتباعوا ب5 دراهم على هاد الشكل هذا. انا نوريكم الشكل ديالو. انا خدمت بهذا وخدمت بهذا وخدمت بواحد جوج شكالات واحد اخرين مازالين عندي في الفريغو، كيتباعوا ب5 دراهم الواحد. هاد لي بلاستيك هادو كناخذوا جوج معالق كبار ديال الجليكوز مع معلقه كبيره ديال الناباج، كنخلطوهم في كاسرونه حتى كيذوبوا، نخلطوا معاهم النكهه اللي بغينا. انا اختاريت هنا النكهه ديال البرتقال والنكهه ديال الناطا. حتى النكهه ديال الناطا صراحه فيها واحد المذاق عجيب زوينه. وغادي نزينوهم كذلك بهاد الاشكال هادو، ولا بهادو بحجر الواد او هاد لي شوكولا. كاينين بزاف الاشكال كيتباعوا عند اللي كيبيعوا المواد الحلويات. نص معلقه صغيره ديال نكهه البرتقال كنخلطوها مع الناباج والجليكوز وكنحركوا حتى كينسجموا مع بعضياتهم. نفس الشيء بالنسبه للنكهه ديال الناطا، غادي ناخذ نص معلقه صغيره وغادي نخلطوها مع الناباج والجليكوز ونحركوا. ناخذ الشيته نديروها في الناباج والجليكوز وندهنوا بها الصابلي مزيان، ندهنوا ونعاودوا ناخذ موتيف ديال الشكلاط ونحطوه فوق الصابلي كيجي الشكل ديالو هكا. نكملوا التزيين ديال الصابلي، ندهنوه بالناباج والجليكوز والنكهه اي نكهه كتفضلوا. كاينين بزاف د النكهات، كاين الحامض، فرونغواز، الكراميل. نستغناو على النكهه وما نديروهاش ونديرو ساشيه ديال الفاني. يمكننا نستغناو حتى على لي موتيف ديال الشكلاط بالنسبه اللي ما كيبغيش الشكلاط. انا في هذا الفيديو هذا ركزت على كيفاش نخدموا الصابلي والمكونات ديال الصابلي، لانه فعلا صابلي كيستحق التجربه وكنتمنى تجربوه. في اخر الفيديو غنحط لكم صور ديال الصابلي بنفس العجين. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم وبالصحه والراحه. الوصفه ديالنا ديال اليوم وهي لي كاب كيك او مادلين. كيجيو زوينين للفطور ولا للكوتي ديال الوليدات. وبهذه الطريقه هذه وهذه المقادير صدقوني انهم كيجيو خفافين وكيبقاو لمده طويله عندكم في الدار. الا بغيتوا تعرفوا اكثر على هاد لي مادلين ما عليكم الا تتبعوا معايا المقادير ثم الطريقه. المقادير اللي غنحتاجوا الوصفه ديالنا ديال اليوم وهي 6 البيضات، كاسونس ديال الزيت، 3 الكيسان ديال سنيده، 3 ديال الياغورت باي نكهه كتفضلوا، 6 الكيسان ديال الطحين، و4 ديال الخمارات 7 غرام. بالنسبه للطحين يكون عندنا مغربل، الياغورت باي نكهه كتفضلوا كما قلت لكم. العبار باش غناخذوا الزيت والسنيده والطحين هو الكاس ديال الياغورت خاوي، هو باش غنعبروا. ندوزو للطريقه. اول حاجه كناخذوا البيض ديالنا والسنيده
كنخلطوهم مزيان ونزيدو الزيت بشويه بشويه. نزيدو الياغورت ديالنا 3 الكيسان ديال الياغورت ونخلطو، ومن بعدها نزيدو الطحين. الخليط ديالنا ها هو واجد كما كتشوفوا. دابا نسخنوا الفران على 180 درجه ونخليو العجين ديالنا يرتاح على ما سخنا الفران، ونفرغوه في القوالب ديال لي كاب كيك او ديال لي مادلين. كناخذوا الكويرطات ديالنا ديال لي مادلين كنستفوهم في المول، ضروري من المول، لان الا ما استفناهمش في المول الكويرطات فاش غيكونوا كيطيبوا في الفران غيبقاو يتحلوا لنا، وبالتالي كلشي غيسيح لنا وما غيجيوناش الشكل ديالهم ديال لي مادلين. كنعمروا لي مادلين ديالنا بحال هذا الشكل. انا كيعجبني نخدم بهذه ديال لا كلاص اللي كنديروا بها لا كلاص، لي بول ديال لي كلاص. هذيك هي نعمروا لي مادلين ديالنا. بطبيعه الحال الفران يكون سخون. كناخذوا سنيده كنخلطوا معاها السكر الفانيلا وكنديروه على وجهه على الوجه ديال لي مادلين باش كتعطينا واحد اللون زويون. نتوما غتشوفوه معايا في التالي ديال التزيين. كيبقى على حسب الاختيار، بامكاننا نديروا لهم لي بيبيت دو شوكولا على حسب شنو عندنا متوفر، او معلقه ديال الكونفيتور. الكونفيتور كينزل الوسط ما كيبقاش الفوق باين، على حسب شنو عندنا حنا في الدار. ندخلوهم للفران. لي كاب كيك ديالنا او لي مادلين راهما دوك كيطيبوا اللي درنا عليهم سنيده. هاد لاطه ديال مادلين بغيت نزينها بحبيبات الشوكولاته اللي كنعرفوا كلنا بحال هذا الشكل هكا. وندخلوهم حتى هما للفران يطيبوا. بالنسبه لهاد لي كاب كيك هادو او لي مادلين غادي نزينوهم باللوز ايفيلي من الفوق بحال هكا. لي كاب كيك ديالنا او لي مادلين ها هما دوجتو كما كتشوفوا. هادو زيناهم بسنيده، هادو درنا لهم لوز ايفيلي من الفوق، هادو درنا لهم حبيبات الشوكولاته. بالنسبه لهاد القياس هذا اللي درت ديال 6 البيضات كيعطي 36 حبه ديال لي مادلين. القياس كيبقى على حسابكم نتوما وعلى حسب عدد افراد الاسره ديالكم. يعني بامكانكم تنقصوا وديروا غير 2 بيضات وتنقصوا المقادير، او ديروا 4 البيضات، او بغيتو تخليوهم 6 البيضات لانها كتبقى طريه وفتيه لمده طويله. ما عليكم الا تشدوا عليها في بواطه وتخليوها حتى تحتاجوها وتجبدوها. وبالصحه والراحه مع وصفه اخرى ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير ديال لي كاب كيك او لي مادلين: كاس اللارب ديال سنيده، كاس اللارب ديال الزيت، كاس اللارب ديال الحليب. كما كتشوفوا الكاس اللي خديت به العبار هو كاس العنبه، 2 بيضات، 2 معالق كبار د الكاكاو،
ياغورت بنكهه الفاني 110 غرام او اي نكهه كتفضلوا، 2 خمارات اي 14 غرام ديال خميره الحلويات، 2 كيسان ونص ديال الدقيق، عبرت بالكاس ديال العنبه. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو في الوصفه ديال لي مادلين. بالنسبه للطريقه، اول حاجه كناخذوا البيض كنطربوه مزيان مع سنيده، من بعد فاش يطرب وذوب سنيده غادي نزيدو الزيت، نزيدو الحليب والياغورت. الخليط ديال البيض وسنيده، الحليب والياغورت والزيت كيولي على هذا الشكل هذا. غادي نزيدو الطحين، 2 كيسان ونص ديال الطحين مع 2 معالق كبار ديال الكاكاو، و2 ساشيات ديال خميره الحلويات اي 14 غرام. ونحركو او نخلطو الخليط ديال الكاب كيك على هذا الشكل هذا، نخلطو مزيان حتى ما يبقاو لناش الحبيبات ديال الدقيق. الخليط ديال لي كاب كيك كنولي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخليوه يرتاح في الثلاجه لمده ساعتين وعاد غادي نطيبوه. الخليط ديال الكاب كيك ها هو هذا، بعد ما داز ساعتين وهو في الثلاجه. غادي ناخذوا المول ديال لي كاب كيك، كيكون على هذا الشكل هذا، كيدير 20 درهم في الاسواق، كيتباع ب20 درهم. وخلاص الكويرطات ديال لي مادلين ديالنا ها هما هادو. بالنسبه اللي ما عندوش او اللي ما كيتوفرش على هذا المول هذا، بامكاننا ناخذ 2 كويرطات بحال هكا ونديرو فيهم لي كاب كيك. ما نديروش غير كاريط واحد، لان الا درنا كاريط واحد غادي يسيح لنا. غادي ناخذ الكويرطات غادي نستفوهم هنايا في المول ديال الكاب كيك على هذا الشكل هذا. بحال هكا. غادي نشعلو الفران، نديرو على اليديده هادي، نديرو 180 درجه، ونشعلو من الفوق والتحت ونخليوه يسخن. بعد ما يسخن نكونوا وجدنا لي كاب كيك ديالنا وندخلوهم للفران يطيبوا. للتزيين غادي نحتاجو حبيبات ديال الشكلاط، الا كانوا متوفرين عندنا او متوفرينش نقدروا ما نديروهمش، او نديرو لوز ايفيلي او لوز كونكاسي، نحتفظوا بهم غير هكا كيجيو زوينين، او نقطعوا الشكلاط مورسو ونلوحوه عليه. يعني اي حاجه عندكم في الدار، اي حاجه كتفضلوا، التزيين كيبقى اختياري لكم. غادي ناخذوا هذه لاكلاص، غادي نعمروا بها لي كاب كيك. ما عندناش هذه نعمروا بالمعلقه، ما كاين حتى مشكل. بسم الله. ما غاديش نعمروا حتى الفوق، نعمروهم غير النص فقط بحال هكا. غادي نزينوا هادو اللي عمرنا بحبيبات الشكلاط. كما قلت لكم كيبقاو حبيبات الشكلاط اختياريه، بامكاننا نديروهم او ما نديروهمش، داكشي على حساب اللي متواجد عندنا في الدار، ماشي ضروري.
غادي نكمل نعمر لي كاب كيك ديالي في الكويغطات ونكمل لهم التزيين، وغادي ندخلهم للفران يطيبوا بعد ما يكون سخن الفران. لي كاب كيك ها هما طابو من بعد ما دوزو 15 دقيقه في الفران، كيجيو على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. مازال سخان، كيجيو بحال هكا، كيجيو هشاشين وزوينين وغيعجبوا الوليدات ان شاء الله بزاف. نعطيوهم في الكوتي المدرسه او في الفطور كما حبينا. غادي نكمل انا الخليط ديال لي كاب كيك اللي بقى ليا لان مازال بقاو ليا، غادي نولي نديرهم في الفران يطيبوا ونخليهم يبردوا باش تشوفوهم الشكل النهائي ديالهم في طبق التقديم. وغادي نحل لكم شي وحيده من الداخل على ما تبرد تشوفوها كي كتجي من الداخل. لي كاب كيك كيجيو على هذا الشكل هذا، ها هما دو بعد ما بردوا كيجيو زوينين بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. غادي نحل لكم شي وحيده من الداخل نشوفوها كي كتجي من الداخل. راه مازالين مسخانين شويه، انا ما صبرتش عليهم حتى يبردوا. كيجيو على هذا الشكل هذا. كنتمنى تكون عجباتكم الوصفه ديال اليوم وتجربوها. الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله.